هذا تقوية للذاكرة، اختصاص يعني للذاكرة. يعني رادي من عندنا. اي، هو هذا اختصاص ذاكره، هذا كلش راقي يعني ورخيص مناسب همه، يعني مساعدين بها. يعني هذا سعره 12,000. هذا دارسين، يسمونه دارسين جقاره، الكيلو مالته ب 24، يعني هذا اصلي مو العادي. وهذا ورد الماوي، هذا ينوخذ من عنده اقل شيء هيك، يعني فشي قليل لان النوع الغالي هذا ب 3000 الاقصى حد. هذا عندك الربع مالته 6000، بابنج اصلي. تمام. هذا المورينجا اختصاص للسكر، المورينجا للسكر، البمبر للصدر اذا مثلا بلغم ما بلغم اذا هذا حرمض عن العين. هذا بالنسبة لهذا الربع مالته 5000، هذا الربع 6000 المورينجا. فهو هذا سماك خشن درجه اولى، اكو سماك عندنا ناعم وهذا سماك خشن. فهذا السماك الخشن ينباع الربع مالته 5000 دينار. اكليل الجبل الربع مالته 6000 للشعر، اي نعم تساقط شعر. وهذا عندك الباقيات، رجل الاسد همه كذلك للتنحيف يشتغل، ببيه هواي فوائد. عندنا هواي هنا هسه عندنا هذا البوتوكس، الكولاجين، هذا يشتغل مسمنات، سعر القطعة 7000 دينار الباكيت مالته. يعني هذا مسمى. اي نعم. يعني هذا هسه الطلبيه مالته اكثر شيء، هذا الشب المعطر والشب العادي، هذا يشتغل تكرم المن، اكو للجسم يشتغل واكو يشتغل، هذا عندنا يشتغل للجسم، هسه مثل هذا النوعية تشتغل للجسم. وهذا عندنا يشتغل مثلا تكرم للاحذيه، ما احذية هاي ما تطلع ريحه ماكو، هذا يشتغل للريحه ما في هذا. عندنا هاي الزيوت هنا مثل ما شخصتك، هذا مال شركة وذاك شغلنا طاح عصر يعني هذا شلون يبدي؟ هذا يبدي عصر، هذا شغله انعصره عصر على البارد. هذا مال شركات، يعني هذا شركة مثلا شركة مال موصل مال عماد، شركة هيماني، فهي انواع. اما هذا يبقى شغلنا هذا المسمنات، هسه مثل هذا مسمن عام، هذا شغلنا خاص يعني. يعني انتم اللي هذا احنا نشتغله، هذا شغلنا خاص يعني، وباسم المحل ورقم المحل وتاريخ المحل. يعني هذا يعني عندكم معمل اللي هذا لا، هذا احنا خلطتنا صار لنا يعني خبره من اجدادنا مثلا، هم مشتغلين تعلمنا المهنة مالتهم بالتداريج، كاتبين لنا كتاب ونقدر نخلط بيهم ونجمعهم. بالضبط. هذا نفس الحالة. هذا عندك شنو؟ هذا يسمونه عسل الجنكه، تقوية للذاكرة. هذا تقوية للذاكرة، اختصاص يعني للذاكرة. يعني رادي من عندنا. اي، هو هذا اختصاص ذاكره، هذا كلش راقي يعني ورخيص مناسب همه، يعني مساعدين بها. يعني هذا سعره 12,000. اي يعني خلطه كاملة، يعني كاملة خلطه ب 12,000. العسل مالته سدر والمكونات مالته عشبيه، يسمونه عشبه الجنكه. حتى مذكورة هنا الكتابة الموجودة مالته. تمام؟ اي عندنا هواي فوائد يعني. هسه هذا زيت النمل على الاقبال، هذا اللي يسمونه مزيل الشعر. هذا بالنسبة لل زيت النمل، هذا مزيل للشعر. هذا اعشاب اول مرة اما ياخذ ملقط اما شو اسمه، بس بالشيره ما ينوخذ، اما ملقط اما يعني العفو بالشيره، بس حفافه ما يصير، لازم ينوخذ لو بشيره لو ملقط، على مود شنو يدهن المكان مرة مرتين اسبوع زمان بعد ما يطلع، تقتل البصيله بعد المكان الحساس ما يطلع من عنده. يعني هذا مجربينه. مجرب زيت النمل. تمام. هذا شراب بعد كولاجين معروف. عندنا هنا هذا المنحف مال شركة عماد، هذا شركة عماد، هذا المنحف، هذا العلبة مالته كاملة تنزل 4 كيلوات كاملة، دي 100 حباية يعني كاملة، يلا تنزل لك ايش قد؟ 4 كيلوات. بس عندنا شغلنا الخاص بينا اللي هو نقول هذا شغلنا الخاص بينا، هذا احنا نشتغله. هذا اذا تاخذ منه حبايه بعد لازم ما تطلع من البيت، اي لان هذا قوي والتنحيف ماله سريع، بس شنو يسوي؟ يسوي لويه وحرقه واسهال. هذا اكثر شيء النسوان ها؟ بعد نسائي رجالي، بس كلش قوي حجي. هذا اللي ياخذه ما يطلع لازم. هيك. ايدك حجينا، وين مكانك حجينا؟ انا مكاني بالعشار، شارع المطاعم، مقابل مطعم الامل. شباب اي واحد اللي يسال على مكان الحجي بالعشار، بالعشار شارع المطاعم. شارع المطاعم. اسم محلك؟ مقابل مطعم الامل، اعشاب الرحمة.